هذاك شوف هذا ماشي شغل الاربيت حيت الليسته ديالو ماشي شغل الاربيت شغل لو ديريكتور داربيتراج لو ديريكتور سبورتيف يعني ديريكتور ديال المديرين هما يعيطوا عليه ولا لا باش يسبونديو عام ولا 6 شهور الاربيت سور اللي بغيت نقول لكم بالنسبه للسكوما كاين دو سورت سكوما السكوما كاين باغي نوعد انا راسي انتروبيشن درت الدايفينغ ولا درت البريتش ولا هزيت البنطالون شديت البنطالون عندي سكوما هزيت البنطالون سيتي فوت تكنيك ما تقدرش البلونجو انا غادي نوعد راسي البريتش انا باغي نوعد راسي هنا كنتروبيشن ولكن الا كنتي في طابيو ضربوا الادفيرسير ديالك تهضر معاه وسمعك الاربيت تفهم اللغه ديالك ولو بقيتي الاربيت يقول لك غادي له هكذا عندك هذا الروسو كوماكي ديريكت مي هذا ما يتروبيشاش الا انا دخلت بايزون كريم بزابي ولا دخلت جي فوشي لو بي دابوي بغيت نوعد الادفيرسير هزي لا كلهم هذو النساء هذو اللي عندك فيهم اتفقنا عندك فيهم اوسوكوماكي مي تو بو با اتر بيشي باسكو درتي حركات اللي خارجه اطار اللعب نقدر ندير لنا دايفينغ ولكن داخله في اللعب دخلتي شي مطو داخله في اللعب بغيت نوعد راسي دروبيشا وتولي خطر على الاخرين اللي خطر على الاخرين بحال واكي قاطامي تنزل هكذا ما نتروبيشاش حيت باغي نوعد لادفيرسير ديالي باغي نوعد لا غادي نوعد الاخر ما نتروبيشاش وهذا شكون اللي يعرفو ما نمشيش انا عند لابيت ما نمشيش لاطا نقول لهم راه ديروا واكي قاطامي الكونتاكتور هما يعرفوا علاش ملي كنديروا ستاتيستيك كنديروا اوسوكوماكي لي غريك ستادير لي تيست بونطالون وكنديروا اوسوكوماكي كاتشيدو وكنديروا اوسوكوماكي ديريكت اوسوكوماكي ديريكت هذاك اللي ضرب براسو اللي كاوزوكات كاين اللي دار لافوشي هذوك ما يتروبيش باش تكونوا عارفين ماشي تمشي عند انت مدرب ما عرفتش واش التيم ديالك يتروبيش ولا ما يتروبيش تكون حاطط وي وي ما تعطيش وي ماشي بحال شيدو في الطابيت تقدر شيدو يقدروا يحيدوه لكم وتحيدو دير هكا وتحيدو مي لو سوكوما كي ما تعطيش بوحدك نهائي عندك لو سوكوماكي والشيدو ديال جولدن سبور واخا شوف راه كنخدمو ونشوف درتها وشديها تتمشي لعندهم ولا يهضروا معك في الراديو يقول لك سوكوما لا يهضروا معك في الراديو متفقين وهي الشيدو ديال جولدن سبور كاع الحوايج اللي كيحبسوا الكومبا كيفينيس الكومبا كلهم ما تعطيش بوان الشيدو ديال جولدن سبور هي المقابلات هذيك الحكم عنده الحق يوقف اللاعب الا كان غيدير كان كاتامي عرفوا غيديرها يعني حتى يوقفوا لك ساعه تيكملها tu peux pas anticiper. انا نقول لك انا ما درتش سيرتو بالحركه الحركه كتبان لما يقول لك هذا شوف توقف ثلاث حركه اللي شفناها الاخرى نرقصوا الفوق هذيك توقفها ماتي خص لابيت يكون غابيديسي باش ما طراش مشكله ولكن انا كنخدم ما غاديش تعرف مين اللي غادي يدير واكي كاتامي ولا كاوزوكا كاوزوكا من تشوف غادي تعمرصا ماتي وتعطوه سكوما ولكن كاين شي حركات ما تقدرش تسبق اللعبه هي لو سول موفمون اللي كتبقى فيه هي الثانيه كتكون في السول لي وازا فهاد شي وازا كيبقى عليها حيت سيتو لاكسيون فوالا تحت المونفالا ديال شي وازا ما تهضروش هكذا باش نستافدوا من السؤال ونستافدوا من الجواب بالنسبه للكاوزوكا اللي قلتي غير نبدا الحساب ولا لا تخدموا شي مرة شي بعض المرات ما تقدرش تحبسها حضرات ولا في طار هذا راه ياخذ له الزكومات والله بلي انا الاخر ما توعدش حيت هذا بعض المرات وقتاش يدرس الادفيرسير وقتاش يدرس مين يتعصب ولكن اذا دخل كاوزوكا كي درت معاه راه ما غادي يولو ولكن اذا تعصبت تيبيا غادي يمشي وهو تيبيا ولا الركبه ولا شي حاجه والاخر غادي ياخذ الزكومات مي ابخي انا ما غادي نكمل ما نقدرش نكمل كاوزوكا كتقدر تكون تخرج ديال كاوزوكا
كاكي والفينش ديالها باش يتوصل سا ديبون دو لا ديريكسيون فين غادي يدور طوغي الا دار فيغ بوستو داريرا كاوزو كاكي هي سوكراكي الا دار من الجهه الاخرى هنا غادي لو بيي دابوي هذا يقدر يدخل اري غوشي اري غوشي نقدر نديرها جو بو بلوكي مي فوشي باش نكونوا فاهمين هذا الامور. Les liaisons de deux poids au sol, c'est valable. ارنوك au niveau du coude الا درتيها هذيك تكنيك بلا ما يتوعد يا با دو بروبليم نزلوا هذيك نزلوا ولكن لا لوك غادي تكمل اوصل ولكن باش تنزل بحال هنايا نخدم معاك وننزل سا سي كون سا سي واكي هكا سا سي اونسو كوماكي حتى نشوفوا دي تكنيك يبانوا دابا دي تكنيك واخا ما تيكونش لونشينمون تيخدموا الفوق تيقدر يدير دي لارمون تنشوف انا كنقول لك لو موفمون كي ما با بليسي لا كون با دو بروبليم تنزل ولكن لابوندون كيكون وصل انت شتي واحد الحركه كانوا وصول الاخر وقف هز ولكن بعد الى فخابي هو دوب الى فخابي ما فيش ديال الحركه راه داز ولكن من السماء الفوق راه صغار اللي يديروا هذا كيديروا اصحاب هو كيهضر على من الشمال الفوق كيهضر على فيال ديال تومويناغي وكيهبط وكيدير ولا يوكو توموي ولكن هو كيهبط وكيسيليها في الصوت انت تعقل على بيال هو ما يعقل هو راجل فين يعرف بيال ما عرفش نديرو اللي جا بون ميرسي بوكو بعد الاخر عاد نخلي فيك كاستون دونك نساسي c'est bien d'abord de pouvoir s'y extraire. ردي انت عقلتي على بيال حيت شبع طمويناكي في بالمحفوظ في الجزائر انت طلعتي مع اوريخا ياك 75 ياك لا خلاص كنا نهضروا قبل على ليزانتيربريتاسيون ديريكت s'il vous plaît يعني دائما كيصير الهدف ديالنا هو التوهيق ديال القوانين ونحاولوا نفهموه الغرض الهدف باش نقولوا هذه الاصلاح هذا انا نقول مثلا هذه الاصلاح هذا هو النقاش باش نخرجوا برأي موحد الاقصى لا يمكن يعني كنا ماجوريتي مع هذا القرار النقاش هو اللي مهم باش نحكوا دونك غادي نعاودوا نشوفوا سكون ابيل لو جو نيجاتيف ما نعاودوا نشوفوا كما قال الذكرى وذكر دائما ما كتبع المهم كنا غادي نستافدوا ونناقشوا الحالات سكون ابيل لو جودو نيجاتيف داخل في البيناليتي بيان سور التعريف شنو كنسميو لو جودو نيجاتيف نقدروا نعطيو هذا التفسير الآلات كندخلوا اطار الجودو نيجاتيف كل حركه اللي كيقصد بها هذاك سميتو المثال اللي كيدير واحد الحركه اللي كيقصد بها يهرس ذاك الديناميكيه ديال الخصم ديالو عنده الخصم ديالو كيهاجم كذا وكيدير شي حركه باش يهرس في ذاك الحركه ديالو ولا الهجوم ديالو كيمنعوا من الهجوم صفه اجماليه بطريقه الطريقه ديالو يعني كيدير واحد يا اما كيدير ان جيست ولا اون بوزيسيون دي كور اللي كتمنع من الهجوم ولا من العمليات ديال المسك اكسترا. هادو ما كندخلوا في اطار سكون ابيل لو جودو نيجاتيف. كل عمليه كل حركه اللي كتمنع الخصم من الهجوم يعني حركه دفاعيه بصفه اجماليه نقدروا نسميوها سكون ابيل دونك لو جودو نيجاتيف. يعني كاين شي حاجه باش نهضروا عليها اطار دونك هذه في اطار الحركه والتصرف ديال الانسان التصرف ديالو. لذا التحكيم خصو يعطي اهميه كبيره للتصرف ديال الانسان، التصرف ديال الجسم، التصرف ديال
العقل يعني كحاجه يقول لك الحكم ما يمكنلوش يكون حكم الا ما كانش مارس رياضه الجيدو، لان ما كانش مارس رياضه الجيدو ما يمكنلوش يعرف شنو باغي يدير. هذاك اللي دار الحركه ما يمكنلوش يعرف شنو غادي يدير، ما يجيش يونتيسيبي يقول هذا باغي يدير هذه ولا باغي يدير هذه. دونك الحكم والتحكيم يعطي اهميه كبيره ويركز على التصرف ديال الجسم والنيه ديال الخصم شنو غادي يدير باش يعطيه، يا اما يعطي النقطه العادله يعني يعطي لو بوان كيلفو، او لا يعطي العقوبه اللي غادي يستحقها باش تكون النتيجه اقرب الى الصواب. مفهوم هذه القضيه؟ وتيقول لك بلا الجودو السلبي يعني الجودو نيجاتيف دوت يتر بيناليزي لو بلوتو كاع اللي كيتصرف الحركات داخل هذا الاطار ديال اللي كنسميوها لو جودو نيجاتيف خصو يتعاقب لو بلوتو بوسيبل باش كتفيقو كتقول له يفو travailler, il faut être positif, il ne faut pas être négatif. Donc il faut ما خصناش نتعطلوا في عقوبه هذه الحالات ديال اسمها لو جودو نيجاتيف. دونك قبل ما ندخلوا في نهضروا على الحركات اللي كيدخلوا في هذا الاطار، معايير الحكم يعني شنو هما المعايير اللي كيجعلوني نحكم على واحد الحركه واش داخله في اطار لو جودو نيجاتيف تستحق عقوبه او لا ما كتستحقش عقوبه. المعايير كاينين ثلاثه، راه هضروا على الاخوان في هذا الناس بكر ولا السي بولبول، هضروا على واحد النقطه اللي هي كنسميوها لانتونسيون. اهم حاجه في الجودو هي لانتونسيون، النيه. شنو باغي يدير من ديك الحركه؟ شنو القصد ديالو؟ شنو الهدف منه بديك الحركه؟ كاين جوج حالات، غير ما الهدف ديالو هجومي يعني كيقلب كيدير يسقط الخصم ديالو، كيقلب كيدير يقبض، كتلقى داك اللعيب كتلقاه اغريسيف كيقلب يقبض كيقلب كيدير كيحاول يمرر حركه هجوميه، او لا العكس كيكون الغرض ديالو غير دفاعي، كيبقى غير واقف كينتظر. شنو كينتظر؟ كينتظر الخصم يدخل شي خدمه مثلا خطيئه او يدير ان كونتر. هذا هو اللي كيتسمى وحده جهه كتسمى لو جودو بوزيتيف يعني جودو ايجابي، كيقلب يهاجم كيقلب يقبض كيقلب دايما كنلقى اون اكسيون دايما غادي اون افون. فالكونتر الاخر دايما عاده كنلقى دايما غادي اون اريير، وضعيه اللي كنلقاه عاده الحاني كينتظر غير الوقت فوقاش يدير ان كونتر. Et ça c'est le judo négatif. Donc النية ديالو ماشي الهجوم، النية ديالو غير كينتظر باش يدير ان كونتر. هذا سي الجودو نيجاتيف باش يدخل الوقت باش يطول عليه الوقت بزاف، باش نعاودو البلوتو بوسيبل باش يغير داك طريقة العمل ديالو. دونك هذه النية. المعيار نشوفوا حالات، نشوفوا جوج حالات ونفهموها. شوفوا الحركة الأولى. بيان شنو حركة؟ اليد دار واحد الحركة. نظرنا شنو القصد ديالو من هذه؟ واش كان القصد ديالو يطيح؟ ما عندوش فكرة ديك الحركة اللي دار، ما عندوش فكرة أنه باغي يطيح القسم ديالو. دونك ما عندوش النية ديال الإسقاط. يمكن خاف ولا شي حاجة وهبط باش يهرس داك الخدمة ديال الضغط. ما عندوش النية، هي اللي كتكون النية، ما عندوش النية ديال الإسقاط. بالكونتر الحالة أخرى اللي كتشبهها نسبيا ولاحظوا الفرق، هنا يبان ديفيرونس بين الحركة الأولى والحركة الثانية. وأكبر دليل على لا ديفيرونس هو أن هنايا أوتي هبط معاه ثالث، دونك هي ان نسبي، كاين واحد التأثير ديال ديك الحركة. الحركة الأولى ما كانش تأثير نهائي إلا خلقة ليبر واقف، دونك هذا كيعرف غير بوحدو. باغ لا كنشوف بأن في العلا فوق الأرض دونك كاين تأثير ولو بسيط كاين تأثير. هنا ما يمكنناش نسميوها اون فوسطات. نقدروا نقولوا بأن سي اون أتاك نون ريوسي، هجوم غير ناجح. من الأولى هجوم خاطئ، سي اون فوس أتاك. دونك الأول ما كانش عنده النية باش يسقط الخصم ديالو، الثاني كانت عنده النية باش يسقط ولكن ما نجحتلوش الحركة ديالو. هذه بالنسبة للنية. بس المعيار الثاني، قلنا المعيار الاول قلنا هو النية لانتونسيون. المعيار الثاني هي لاتيتيود. بحال فاش نترجموا لاتيتيود بالعربية كاين جوج الكلمات اللي كيجيو مع هاد يا اما كنقولوا لها السلوك او التصرف. السلوك ولا التصرف؟ نعم؟
ولا بوزيسيون. لا هذه سكون ابيل لاتيتيود التصرف ديالو. يعني شي واحد عنده موفيز اتيتيود ترجمنا العربي كنقولوا السلوك ديالو غير هذا لاتيتيود تقدر ترجموها بجوج كلمات، يا اما في الحاله ديالنا زعما تعرف الكلمات العربيه عندها بعض المرات عندها بزاف ديال المعاني على حسب الجمله اللي كتحطها، على حسب المسار اللي كنهضروا عليه. بالنسبه للمسار ديالنا لاتيتيود نسميوها سوا السلوك سوا التصرف. انا رصاصي يمكن الاقرب هي السلوك. اش كتقصد هنا؟ يعني كتسريطه ديال لو كومبورتمون ديال لو كور وديال ليسبري. يعني هذاك السيد اشنو كنشوف ديك العين اش كيدير، واش واقف وكيهاجم وكيقلب يقبض، او لا غير واقف التصرف ديالو غير الدفاع. دونك جيدو نيجاتيف جيدو بوزيتيف، سي سامبل. هذه شكون عطي لاتيتيود التصرف ديالو اثناء المقابله شنو كيدير؟ واش كتلقاه اغريسيف يعني عدواني كيقلب يبحث كيقلب يقبض كيقلب يطيح الادفيرسير، او لا غير كيهرب وكيقلب كيدير يضيع الوقت. هذا كيسمى جيدو نيجاتيف. دونك سا سي شكون ابيل لاتيتيود. نشوفوا المثال اللي غادي يوضح لنا مزيان. تبعوا هذه اللقطه هذه وركزوا عليها مزيان. تبعوا الحزب خلينا نناقشوا الحركه، نناقشوا المقطع. ربما طويله شويه ولكن اكسبري. فوالا نحل هذا المقطع اللي سمعتوها. اش كنلاحظوا هنا؟ الابيض اش كيدير؟ لو بلون هي اغريسيف كيحاول يدخل. لو بلو كيس كيف فيه؟ يتابع كيعاين غير المناسبه اللي يدير لو كون. سا سي جيدو نيجاتيف. هذا ان بيو جيدو نيجاتيف هو المعايير هي لاتيتيود. واحد عنده السلوك ديالو هجومي والاخر السلوك ديالو دفاعي محض. يعني غير فوقاش يدير الاثنين. ولاحظوا داز ان طون في الاول لو بلو دخل قال رابط ماطي اجيمي ونفس الشيء تكرر ان دوزيام فوا ولا بديت ما حضركش. لكن هنا باش ناخذ حتى على كورس الحوايج اللي كيوقع هذا المستوى ديال اللي كيسميوه المستوى عالي ديال التحكيم. وكنشوفوا بحال هذه الحالات هذه. هنا في الاول في المرحله الاولى كان يعطيه نورمال تيقول لك الجيدو نيجاتيف خصك من اكثر الاخطاء ماكسيموم سي 5 سكوند. 5 سكوند اللي تفوت هذيك الوضعيه باش نعطيه عقوبه باش ما يعاودش. و5 سكوند كاع العلوم اللي محددين في المده الزمنيه او في العدد. اذا كان ريسيديفيست بمعنى كيعاود نفس الخطا في نفس المقابله خصك تبقى تنقصلو. بحال اون فيرا توتالور لا نون كومباتيبيتي كيقول 25 سكوند ولكن حسبت له المره الاولى 20 سكوند، المره الثانيه ما حسبلوش 20 سكوند، حسب له غير 10 ولا حسب له غير شي حاجه وتعاقد. دونك غدا وكت فهمتوا القصد ديالها. دابا كاين 5 سكوند. دونك في هذه الحاله اللي شفنا هنايا لاربيت نا با ابليكي لو ريغلومون. لان واحد كيهاجم والاخر ينفي ريان وداز اكثر من 20 سكوند بين لي دو زاكسيون اكثر من 20 سكوند وما عطاش اون بيناليتي. سا سي تين ايرور وكتقدر تاثر على النتيجه ديال المقابله. هذه دونك شكون ابيل لاتيتيود. بقات une dernière هي اللي غنهضروا عليها اللي بغا يقول الاخ بغيت هي لا بوستور. هي لا بوزيسيون ديال لو كور. لا بوستور هي الوضعيه ديال الجسم. كاين جوج حالات. كتلقى واحد لو كور ديالو دائما واقف وغادي كيهاجم والاخر عنده اون بوزيسيون كوربي. يعني لو كوربي وعاده كيستخدم الاليمان توندي يقدر ما يكونش مثلا كيبلوكي اليوم ويمكن يكون له دور ديالو كوربي. هذه وضعيه وحده وضعيه كنسميوها وضعيه هجوميه والاخرى وضعيه دفاعيه. دونك لو جودو بوزيتيف اي لو جودو نيجاتيف. هذوما دونك ثلاثه المعايير اللي كنهضروا عليهم. يعني الا بغينا نحكموا على حركه واش ندخلوها في لو جودو نيجاتيف ولا لا كنشوفوا لاتيتيود السلوك
او لا الوضعيه ديال الجسم. منها كيستطيع الحكم يحكم على الحركه واش هي حركه ايجابيه دونك يعطي لها النقطه اللي كتستحقها الا ما استحقتش شي نقطه، او لا يعطيها العقوبات اللي كتستحقها اللي هي عاده شيلو، لان كاين كما قلنا كاين مفردين في الزمان وكاين مفردين في عدد المرات ديال التكرار، تقدر ديرها مره وتقدر ديرها مره ماشي درتيها المره الثالثه كيقول لك شيلو صافا. ما كاينش نقدروا نزيدو شنا دونك المعايير. دابا كنحاولوا نشوفوا لا باردون بالنسبه لا بوزيسيون ديال لا بوستور عندنا من فيديو لاحظوها غتوضح بسهوله شنو بغينا نقولوا. كما كتلاحظوا هنا البيض تقريبا الجسم ديالو ما حاليش واقف، مي لو بلو عنده اون بوزيسيون ديفونسيف حامي. C'est ce qu'on appelle donc la position de la posture. C'est clair? Pas de questions? Très bien. دابا غنشوفوا وضعيات، كاع الوضعيات اللي داخلين في اطار ما يسمى بالجودو نيجاتيف. ارتئيت هذا الاجتهاد الشخصي، الاخطاء كلهم موجودين في قانون التفكير كاينين. ارتئيت قلت نقدروا نجمعوهم في ثلاثه ديال المجموعات، كاع لي فوق اللي داخلين في اطار الجودو نيجاتيف. انا جمعتهم في ثلاثه ديال المجموعات، يمكن نكون على صواب نكون خطا. المجموعه الاولى كسميتها الرفض ديال عمليه المسح، لو ريفي دو سيزي، كيرفض لا سيزي ما كيقبلش. كاين فيها حالات كثيره اونفوار. بون لا سيزي كنا عارفينها، سون سيزي سون كوميكاتا il n'y a pas de combat, il n'y a pas de judo. Il a pris le judo, il a un combat sans frappe. Sinon, il n'y a pas de combat. La saisie, c'est la saisie fondamentale et soit à droite ou là à gauche. L'île du milieu le côté gauche, ou l'île du Sénat le côté droit. Le revers et la manche. Pardon, c'est la garde ou la saisie fondamentale. قدامي كنشوف اليمين كتقط اليسار، اليسار كتقط اليمين. وي كنرجع على سيزي هذيك غير عاديه. حنا قلنا كانت نورمال سي صا هذه اضواء هذه اضواء ما كنتش لاطاك كاين اللي كيحط لي دو موين يمينيه يساريه، كاين اللي كيحط لي بالمونش على حسب الهضره كنقول لي فوالا نورمال ما تعطاش لا قطع اليمين ولا قطع اليسار، ولكن هذه كيقول لك سيجي انورمال اللي خصني الا قطع خصني دو اتاك. غادي نشوفوها الهضره عليها. Mais il y a un petit peu de là, à dire c'est fini. Je ne suis plus dans une situation normale. Là, c'est une saisie anormale. كما غادي نشوفوها toute saisie qui est anormale, كل عملية المسؤولية العادية لا تخصني اوتوماتيكمون يا اما نهاجم يا اما كناخذ. سهلنا؟ دونك سا سي لا سيزي. مثلا كل الحالة الأولى هي اللي معروفة عندنا، هي éviter intentionnellement de prendre le communicateur. لاحظوا intentionnellement حنا رجعنا لك القضية ديال العامل الأساسي اللي هي الانتونسيون. يعني كنرفض ما كنبغيش الخصم ديالي. داكور؟ هذه محدودة في الزمن كيقول لك entre 3 à 5 secondes. Le maximum c'est 5 secondes. Sous 5 secondes d'approche, ma vie, judo, le geste est là. Monsieur Pro, là, on vient. La touche d'arrivée. Donc il a refusé de saisir. ما تعطلش معاه في ساعه مادي شيلو. داكور؟ واضحه ما فيهاش نقاش. دوزو. الحاله الثانيه حنا في الاولى قلنا ريفيزي دو سيزير. دابا اونبيشي لادفيرسير دو
إذا ما كيخليش سواء كيخليش في يدي أو ذاك يكون خاط مثلا يد مثلا خاط هذه كيبغي الأخرى كتبقى donc je l'empêche de skier. D'accord? Empêcher l'adversaire de skier, on voit l'exemple, شوفوا المثال واضح ونمشي للماتش ديالنا. لا باين على ولكن عاود شي من الاحسن اللي بغيت نقول مزيان فوالا هي هذا باهي واضحه لو بلو كيهرب ما كيخليش لابريسيون ديالو يطلق والبيض كيخليك يدير يقبض لكن الامر المهمه اللي بغيت تلاحظوها شنو هي؟ شحال من 10 سكوند الا جينا تبعها تقريبا 20 ولا 2 سكوند وداك البيض كيحاول وزرق كي سي ترو ونقدر نقول لك 5 سكوند ماكسيموم 5 سكوند ما قبضش ماتي شيلو هذا تقريبا 22 سكوند والحكم ما حركش الساكن ديالو دونك هذه واضحه دوزو حاله اخرى قلنا في الاولى دوز فيزي دو سيدي الثانيه اونتشي لادفيرسير دو سيدي دابا بريزي لا سيدي لادفيرسير سير قبضة الخصم كنهرسلو داك كيكون قاطني وكنهرسلو دو فاسون لحقاش كاين جوج طرقات ديال الكسر ديال بريزي لا سيدي كاين لا بريزي لا سيدي ريغلومونتير هذا نهضروا عليها كاين نون ريغلومونتير هنا دونك سي بولبول كنبغي نقول لك هذه الفيديو غادي تشوفوها دونك كاين بريزي لا سيدي لادفيرسير دين فاسون نون ريغلومونتير كاين تقريبا 4 الحالات غادي نشوفوا الفيديو ديال لا فيدراسيون انترناسيونال ديال لا كوميسيون انترناسيونال باش كتوضح هذه الحالات ديال بريزي لا سيدي باش نكونوا واضحين كونيكاتا بريكينغ نيجاتيف يعني كاسي وغنشوفوا حالات ديال نقص او الاولى L'oula, c'est grisé avec les deux mains. La deuxième, La deuxième,